كان واحد من الامن يقولوا له معاويه، تسمعوا به معاويه، الله يرحمه، مات. معاوية مات، lieutenant-colonel هذيك الوقت. سميت وانا في الكتاب تاع سميتو le chef d'orchestre، chef d'orchestre. وعلاه؟ لان كان منظر كنت نراقب فيه، نشوف فيه منظر معاوية في وسط le carré vert، في الوسط. عطوه تعليمات، كي يدخل سي شادلي يقول لهم نوضوا، وكي يدخل سي محمد صالح يحيوي يقول لهم اقعدوا، يقول لهم اقعدوا، وهذيك هي راحه، donc يصرفقوا كما يحبوا.